بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين عليه أفضل الصلاة والسلام. دعاء النهاردة هو دعاء الرعد. جاء في بعض الأحاديث أنه يقال عند سماع الرعد: سبحان من سبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته. لما تسمع صوت رعد وقف كلام خالص في الوقت ده واذكر ربنا وقول: سبحان من سبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته.